في قلب أرض لا تعرف المطر، بنى شعب مجهول أعظم نظام مياه في العالم القديم. في صحراء قاحلة تستحيل فيها الحياة، أقاموا واحدة من أعظم مدن التاريخ. شعب نحت الصخرة ليصنع أنهاراً تحت الرمال. سيطر على شرايين التجارة من اليمن إلى حوض المتوسط. تحدى إمبراطورية روما وانتصر. ثم توقفوا عن الوجود. لا جثث، لا آثار حصار، لا سجلات تقول ماذا حدث. مقابر ملكية مفتوحة وشوارع فارغة. هذه هي البتراء، عاصمة الأنباط، وأكبر لغز تركه العالم القديم. ولكن بين سطور مؤرخ ديودوروس الصقلي وبين النقوش المنسية في رمال وادي رم وجدنا الجواب. الأنباط لم يختفوا، والدليل أقرب إليك مما تتخيل. أنا الوراق، وهذا هو سر الأنباط. لنعد إلى البداية. القرن الرابع قبل الميلاد. في مكان ما بين صحراء النقب وشمال الجزيرة العربية ظهرت قبيلة لم يسمع بها أحد. لا نعرف بالضبط من أين جاءوا، فالمؤرخون يختلفون. بعضهم يقول من جنوب الجزيرة العربية، وآخرون يقولون من الشرق. لكن الجميع يتفق على شيء واحد: هؤلاء كانوا عرباً. أسماؤهم عربية، كالحارث وعبيدة ومالك وشقيلة. وآلهتهم عربية، كذو الشرى واللات والعزى. ولغتهم اليومية كانت العربية، لكنهم لم يكتبوا بها، بل كتبوا بالآرامية، لغة التجارة والدبلوماسية في ذلك العصر، تماماً كما نكتب نحن اليوم بالإنجليزية في الأعمال الدولية. وهنا تبدأ القصة الحقيقية. الأنباط لم يكونوا مجرد قبيلة صحراوية، بل كانوا عباقرة تجارة. تخيل هذا: في العالم القديم كان هناك ذهب أثمن من الذهب نفسه، البخور واللبان والمر، وهذه المواد كانت تساوي وزنها فضة. فالرومان يحتاجونها لمعابدهم، والمصريون لتحنيط موتاهم، واليونانيون لطقوسهم الدينية. وكل هذه الثروات كانت تأتي من مكان واحد: جنوب الجزيرة العربية، اليمن، أرض سبأ وحمير. لكن كيف تصل هذه البضائع من اليمن إلى روما؟ عبر الصحراء، 1000 كيلومتر من الرمال والجبال والوديان القاحلة. وفي منتصف هذا الطريق بالضبط كانت تقف البتراء. الأنباط لم يسرقوا التجارة، بل سيطروا على المكان الوحيد الذي يجب أن تمر به القوافل. فكل جمل محمل بالبخور وكل تاجر قادم من الجنوب كان عليه أن يدفع للأنباط ضرائب مرور ورسوم حماية وأجرة مياه ومبيت. في ذروة قوتهم كانت البتراء تضم 30,000 نسمة، أغنى من كثير من المدن الرومانية. وملكهم الحارث الرابع كان يلقب بمحب شعبه. وعملاته الذهبية
كانت تنافس عملات القياصرة. لكن الثروة تجلب الأعداء. عام 312 قبل الميلاد وصل إلى حدود أرض الأنباط جيش لم يهزم قط، جيش أنتيغونوس الأول، أحد ورثة الإسكندر الأكبر. 4000 فارس، قوة ساحقة بمقاييس ذلك العصر. يروي لنا ديودوروس الصقلي المؤرخ اليوناني الذي عاش في تلك الحقبة ما حدث بعد ذلك. انتظر اليونانيون حتى غادر رجال الأنباط لحضور سوق قريب، ثم هجموا ليلاً، قتلوا الشيوخ والنساء والأطفال، وسرقوا كل ما وجدوه من البخور والفضة، ثم عادوا إلى معسكرهم ظانين أن الأمر انتهى، لكنهم لم يعرفوا شيئاً عن الأنباط. في تلك الليلة نفسها عاد رجال القبيلة من السوق، رأوا ما حدث، وقبل أن يطلع الفجر كانوا قد تتبعوا أثر الجيش اليوناني. 8000 فارس نبطي هجموا على المعسكر النائم. يقول ديودوروس: قتل من اليونانيين 4000 فارس، ولم ينجي إلا 50 راكباً. 50 من 4000. لكن الأنباط فعلوا شيئاً غريباً بعد ذلك. لم يعلنوا الحرب، ولم يزحفوا على أراضي أنتيغونوس، بل أرسلوا له رسالة: نحن لم نؤذك، أنت من هاجمتنا، لا نريد حرباً، نريد تجارة، دعنا نعود إلى ما كنا عليه. هذه لم تكن رسالة ضعف، كانت رسالة ذكاء. فالأنباط فهموا شيئاً لم تفهمه معظم الحضارات القديمة: الحرب تكلف أكثر من التجارة، والعدو المهزوم يمكن أن يصبح زبوناً. لكن هنا تبدأ المفارقة الكبرى. الأنباط صمدوا أمام اليونان، وصمدوا أمام البطالمة في مصر، وصمدوا أمام السلوقيين في سوريا. ل4 قرون كاملة ظلوا أسياد الصحراء. ثم جاءت روما، أعظم إمبراطورية عرفها التاريخ. جيوش لا تحصى، وقوة لا تقاوم. عام 106 للميلاد دخل الإمبراطور تراجان البتراء وضمها إلى روما بدون حرب، وبدون حصار، وبدون معركة واحدة مذكورة في أي سجل روماني. كيف؟ حضارة هزمت اليونان استسلمت لروما بدون قتال؟ الجواب ليس ما تتوقعه. لقرون طويلة كتب المؤرخون الغربيون 3 نظريات لتبرير هذا الاختفاء، 3 نظريات تبدو منطقية حتى تبدأ بتفكيكها. لنفحص الأدلة كما يفعل المحقق. النظرية الأولى: الكوارث الطبيعية. عام 363 للميلاد ضرب زلزال عنيف منطقة البتراء، دمر أجزاء كبيرة من المدينة، وأتلف شبكة المياه التي كانت شريان الحياة. هل هذا يفسر الاختفاء؟ جزئياً، فالزلازل تدمر المباني، لكنها لا تبيد الشعوب، والناس ينتقلون ويعيدون البناء ويستمرون. النظرية الثانية: تحول طرق التجارة. في القرن الثاني للميلاد بدأ التجار يكتشفون طريقاً جديداً. بدل عبور الصحراء مستخدمين الجمال، أصبحوا يبحرون عبر البحر الأحمر، أسرع وأرخص وأقل خطراً.
وفجأة لم تعد البتراء ضرورية، فالقوافل التي كانت تمر بالآلاف أصبحت تمر بالعشرات. هل محتهم التجارة؟ ربما أضعفتهم، لكن الجوع لا يمحو أمة بأكملها. النظرية الثالثة: القمع الروماني. بعض المؤرخين يقولون روما أبادت الأنباط عمداً، ومحت هويتهم، وألغت لغتهم، وصهرتهم في الإمبراطورية. لكن الأدلة لا تدعم هذا، فالروما لم تكن تبيد الشعوب، كانت تدمجها وتأخذ ضرائبها وتجند شبابها وتتركها تعيش بطريقتها. إذا لم يقضي عليهم الزلزال، ولم تهزمهم التجارة المنهارة، ولم تسحقهم روما، أين ذهب الأنباط؟ الجواب موجود في مكان لم يبحث فيه أحد، ليس في الأطلال، ولا في المقابر، ولا في الخزائن المنهوبة. الجواب مكتوب على الحجر. في عام 1931 اكتشف في سوريا نقش غريب يسميه العلماء نقش النمارة. هذا النقش كتب عام 328 للميلاد، أي بعد اختفاء الأنباط بأكثر من 200 عام. لكن الصدمة التي أزعجت بعض المؤرخين: النقش مكتوب بالخط النبطي، لكن اللغة ليست آرامية، اللغة عربية. هذا النقش لم يحل لغز البتراء فقط، بل أجاب عن سؤال أعظم: من أين جاءت أصول الخط العربي؟ الأنباط لم يتوقفوا عن الكتابة، لم تمت لغتهم. ما حدث هو شيء مختلف تماماً. الخط النبطي تحول وبدأ يكتب لغة جديدة، اللغة التي كانوا يتحدثونها دائماً في بيوتهم، العربية. لكن القصة لا تنتهي هنا، لأن العلماء اكتشفوا شيئاً أكبر. انظر إلى الأبجدية العربية، وانظر إلى حروفها: الباء، التاء، الثاء، النون، الياء، الميم. الآن انظر إلى الأبجدية النبطية، نفس الحروف، نفس الأشكال، نفس التطور البصري. يقول البروفيسور مايكل ماكدونالد، أحد أهم علماء اللغات السامية في العالم: الأبجدية العربية هي السليلة المباشرة للخط النبطي. بعبارة أخرى، كل حرف تقرأه الآن، وكل كلمة تسمعها في هذا المقطع، وكل آية في المصحف، وكل رسالة تكتبها على هاتفك فيها شيء من الأنباط. الآن نستطيع أن نجيب على السؤال الأصلي: لماذا اختفى الأنباط؟ لم يختفوا، اختاروا أن يتحولوا. حين ضمت روما مملكة الأنباط عام 106 للميلاد، لم تقتل الشعب أو تهجره، بل أدمجته، فالأنباط أصبحوا مواطنين رومان. جنودهم خدموا في الجيوش الرومانية، وتجارهم استمروا في التجارة، ولغتهم استمرت في التطور. على مدى 3 قرون تحول الخط النبطي تدريجياً، وأصبحت حروفه أكثر انسيابية وأكثر ملائمة للغة العربية. وفي القرن السادس للميلاد ظهر ما نسميه اليوم الخط العربي النبطي. الأنباط لم يموتوا، دمهم يجري في عروق ملايين العرب اليوم، في الأردن وفلسطين وشمال السعودية. البدو الذين يعيشون في وادي موسى
بجوار البتراء مباشرة. كثير منهم يحملون جينات نبطية. إذن لماذا يقول المؤرخون الغربيون إن الأنباط اختفوا؟ لأنهم كانوا يبحثون عن الشيء الخطأ. كانوا يبحثون عن مبان وعن عملات وعن نقوش باللغة الأرامية القديمة، ولم يخطر ببالهم أن يبحثوا في الوجوه الحية وفي اللغة التي يتحدثها مئات الملايين اليوم. الأنباط لم يختفوا من التاريخ، المؤرخون هم الذين فشلوا في رؤيتهم. في المرة القادمة التي تزور فيها البتراء أو ترى صورتها على الشاشة، لا تنظر إليها كأطلال، انظر إليها كمرآة تعكس جزءاً من هويتك وجزءاً من لغتك. فالحضارات لا تموت حين تسقط أسوارها، بل تموت حين ينسى أحفادها من هم. والأنباط نحن لم ننسهم، لأننا بطريقة ما نحن هم. إذا رأيت تاريخك اليوم بعين مختلفة، لا تنسى أن تترك أثرك هنا بالإعجاب والاشتراك، لنواصل رحلتنا في كشف المنسي من تاريخنا. والآن سؤال لكم: لو اكتشفت غدا مكتبة نبطية كاملة تحت رمال البتراء، فيها كل ما كتبوه عن أنفسهم وتاريخهم بصوتهم، ما أول سؤال تريد أن تجد جوابه في تلك المخطوطات؟ شاركونا في التعليقات.